صراحه يعني برافو عليهم جمهور الرجاء صراحه. لكن الرجاء كما انتظرنا انه يلعب بدفاع متقدم وانه يهاجم. حمزه خابة سجل هدف رائع جدا واستغل عمليه افتكاك كره ثم التحول بست لاعبين. الراجل اللي واقف ناحيه الشمال فاضي، 6 لاعبين على 5 مدافعين، ده يعتبر حاجه غير مسبوقه وانت بتلعب خارج ملعبك. انما فريق والهدف مميز هيثم، تمريرات قصيره بين اللاعبين في مهاره عاليه، وهذا ما يميز مدرسه الرجاء. حتى زمان هناك قول مشهور يقول عزيز ممكن لو مخطئ صلح لي دقه حتى الشبكه. نعم دقه حتى الشبكه. لا شغل عالي شغل عالي. انما هدف مميز جدا وصعب على اي حارس، يعني لو مين حتى واقف في المرمى مش هيقدر والغير معقول. فرصة ذهبية لحسم الانتصار لفريق الرجاء الرياضي. تمشي من جديد هنا اللمسة المكعازي يلعبها في العمق الممتاز. الكنترول هي جول نحو الانتصار الثاني على التوالي. هكذا كانت النهاية وهكذا كان الإصرار الرجاوي من جديد فجاب الجديد. السلام على التحضير، لاسيست من أروع ما يكون، لاسيست عالمي. المكعازي حطها واعطى كادو هدية لبن جديدة، وبن جديدة يأتي بالجديد. أحلى كنترول بالصدر، حطها في الشباك وجيبها من الشباك يا مانولا. هذا العالمي، هذا الرجاء الرياضي بلغة التحدي الديار. وهكذا هي الأجواء في المدرجات. الهربة من الجهة اليسرى لكن يحتاج إلى المساندة. التحضير في العمق، هي الثالث، ممكن هي فرصة الثالث. ركلة جزاء. هذه شافها الحكم الكاميروني لأنه يعرف بأن الرجاء في طريقه للانتصار، يعرف وسجل الهدف. نعم قضي الأمر، يعرف بأنه قضي الأمر الحكم، وبالتالي هنا شاف اللقطة هذه إذا لم تعلنها ركلة جزاء الأولى في ال5 دقائق المتبقية. اسماعيل المقدم اذا حط الكره في الوضعيه المناسبه. اسماعيل يتلقى الاشاره، اسماعيل ومانولا واسماعيل. اسماعيل المقدم يتقدم وجول. القضيه نعم من اسماعيل المقدم 3-0. أن تفوز في تنزانيا وأمام السيمبا الرهيب في أراضي تنزانيا. أكبر حصة يسجلها الرجاء في دار السلام، أكبر حصة يسجلها أمام السيمبا التنزاني في دار السلام. إسماعيل المقدم يتقدم بخطوات ثقة وتركيز، يضع في أقصى يمين حارس المرمى مانولا تلين. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد بإذن الله.